او مساء الخير وقت ما تشوفوا الفيديو بتاعنا. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بنعمل مع بعض التقليه بتاعت المحشي يا جماعه، بثبتها معاكم اهو. طبعا جبت بصلتين كده حلوين، وقلت ان انا هعمل طبقين محشي، وقلت ان انا احمرهم وازاي نحمرهم ونسبكهم مع بعض. طبعا لو هتعملي تقليه للمحشي يا جماعه احنا بنخرط البصل عادي مفيش مشكله، انا بحب اخرطه لو التقليه للمحشي. بخرط كده البصل اهو، شايفين؟ بخرط البصل كده لو التقليه للمحشي اهو. لكن لو هعملها للطبيخ ببشرها اهو. وبعد ما بتحمر معايا بنزل بالطماطم على طول. انا مجيبه طماطم عاملاها في الخلاط اهو. اهو يا جماعه شايفين؟ بفضل اقلب لغايه ما البصله بتاعتنا ما تحمر اهو، شايفين؟ اهو شايفين؟ نقلب فيها لغايه ما البصله ما تحمر اهو يا جماعه. زي ما انتم شايفين نقلب البصله كده لغايه البصله ما تحمر. طبعا نجهز الطماطم اهو، شايفين؟ بفضل اقلب كده لغايه البصله ما تحمر اهو يا حبايبي. شايفين بقى بعد ما هي محمرت انا بنزل بالطماطم، شايفين؟ واقلب كده اهو، شايفين؟ اهو يا جماعه شايفين بقى بعد ما حطيت الطماطم عليها سبتها كده لما تتسبك كويس. لازم تتسبك كويس يا جماعه، التقليه دي لازم تغلي وتتسبك كويس زي ما انتم شايفين كده اهو. شايفين؟ اهو يا جماعه شايفين؟ بسم الله ما شاء الله، طريقتنا جميله وسهله. اهو يا جماعه شايفين؟ بفضل اقلب لغايه ما التقليه بتاعتنا تتسبك. شايفين؟ اهو. دي اسهل طريقه للتسبيكه بتاعه الخضار والمحشي، يعني لو عايزينها للخضار ماشي عادي مفيش مشكله، بس انا بحب ان انا اعمل التقليه البصل بتاعه الخضار بحب ان انا ابشر. اهو شايفين؟
هي قربت تتسبك معانا، شايفين بقى هي اتسبكت معانا، ها شايفين تخنت ازاي. لازم تسيب التقليه كده لما تدخل اهو اهو يا جماعه، شايفين اهو يا حبايبي. شايفين بقى التقليه بتاعتنا، بسم الله ما شاء الله، بعد ما تخنت اهي تخنت. اتمنى الفيديو يعجبكم. سلام يا حبايبي، قولوا رايكم ايه في الفيديو الجميل